سيادنا، السلام عليكم. كنقدموا لكم هاد الشقة اللي كتواجد في الطابق الارضي، ال rez-de-chaussée، وراها مشمشه لحقاش الواجهة ديالها رباطيه. بالنسبة لهاد الشقة سيادنا، في عمارة اللي فيها 8 ديال السكان، والاشارة هاد البارتما هادي كاينه في التجزئة ديال اليونس مهديه بمدينة قنيطره، قريبه بطبيعة الحال جميع المرافق الضروريه. بالنسبة للعماره عندها ال caméra surveillance، كاميرا المراقبة راه مركبينها الجيران. الجيران الحمد لله متفاهمين. بالنسبة سيادنا المساحة الاجمالية ديال هاد الشقة هادي اللي عندها la terrasse ديالها هي 84 متر مربع، اللي فيها الصالون اللي مشمش تبارك الله en face مع ال séjour، cuisine équipée، مطبخ اللي هو مجهز، زوج ديال الحمامات وزوج ديال الغرف ديال النوم، زائد كما قلت لكم la terrasse. كما قلت لكم سيادنا، هاد الشقة هادي راه كتواجد في الطابق الارضي. بالنسبة لهاد الشقة ما فيهاش الشروط ديال الدعم، والثمن ديالها الاخر، يعني اخر ثمن اللي ما فيهش تفاوض، هو 43 مليون، وهذا هو اخر ثمن وغير قابل للتفاوض. بالنسبة للحمام سيادنا هو هذا، وكاين الحمام الاول اللي شفنا في الدخلة ديال البارتما، والبيوت تبارك الله كلشي bien fini، يعني الدار باقا زوينة تبارك الله. والثمن ديالها هو 43 مليون واخر ثمن غير قابل للنقاش. المساحة كما قلت لكم هي 84 متر مربع. ومعك في هاد العمارة هادي غير 8 7 سكان، يعني بالشقه هادي هما 8 ديال السكان، قريبه لجميع المرافق الضروريه، المسجد، اي حاجة اللي هي مهمة قريبه لهاد الشقة هادي. اذا سيادنا، اي اشارة او معلومة يمكن لكم تواصلوا معنا عبر الواتساب او على الهاتف. مرحبا بكم سيادنا، والسلام عليكم.